السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ والله وحشتوني الفيديو اللي فات. عايز اقول لكم بقى الفيديو النهارده فيديو جميل جدا. فايه النهارده بقى ايه، صحيت بدري كده وقلت اطلع ايه، اكل يعني الطيور وكده. فطلعت بقى لقيت الدنيا ايه، يعني كان بقالي كتير ما نضفتلهمش وكده. فقلت ايه اطلع انضف السطح وكده وايه، واصور لكم يعني واوريكم يعني هعمل ايه وكده. طب بس بقى في حاجة، في اللي انتوا بتفضلوا بقى تتفرجوا على الفيديو بتاعي كده ولا حد بيعمل لايك ولا اشتراك في القناة ولا تعملوا لي كومنت كده عشان تكبروا لي القناة. فانا ايه يعني بزعل من الحاجات دي والله. فان شاء الله يعني هعمل لكم يعني فيديو دلوقتي وانا بنضف للفراخ وكده. وابتدى دوت، وخليكم معايا كده ومتنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناة. وان شاء الله ايه يكون الفيديو عجبكم. خليكم معايا واتفرجوا هنعمل ايه. بس قبل ما اصور اي حاجة ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة، علشان انتوا بتفضلوا تتفرجوا على الفيديوهات وما حدش بيعمل. فايه ان شاء الله يعني عشان القناة تكبر بيكم ان شاء الله وكده. وبتاع دوت، وربنا يقدم اللي فيه الخير كده. وخليكم معايا اوريكم الاول قبل ما انضف، وبعد التنظيف هيبقى شكله عامل ازاي. بصوا بقى هنا كده اهو. بصوا خليكم معايا. قلت بقى وانا كده وانا قاعد بتسلى كده ايه، انكحت لهم الارض شويه، وبعد كده ايه احط لهم بقى الاكل. خليكم معايا. ده احنا كده ايه الاول، انا جوه لسه ما طلعتش بره. انا هخلص جوه الاول هنا، بعد كده بقى اطلع بره بقى. ان شاء الله الفيديو يعجبكم، ومحدش ينسى يعمل لي لايك واشتراك في القناه. عشان ايه بتاع دوت، انا بفضل اصور وكده وبتتفرجوا يعني من غير ما بتعملوا اشتراك ولا بتعملوا لايك. اهم حاجه قبل التربيه، اهم حاجه التنظيف. لاني لو الارض فضلت كده اهو بالطريقه دي الطيور بتاعتي بتاعي، فلازم اهتم بنظافتهم. فانا الفتره اللي فاتت كنت تعبان وكده، فما ايه ما عرفتش، كنتش بنضف لهم وكده. فخليكم معايا وايه هوريكم. بس الارض دلوقتي عامله ازاي. خليكم معايا وايه وهوريكم وانا بنضف الدنيا كده. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه. لسه بقى ايه تنظيف مستمر زي ما انتم شايفين كده. لاني بقاله كتير السطح ما تنضفش. كده الارض اتكحتت. ناقص ايه اننا بقى ايه نشيل الحاجات دي ونحط بدلها قش زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجه في التربيه التنظيف، يعني اهم حاجه تنضفوهم. ومش هأكد عليكم تاني، اهم حاجه تعملوا لي لايك في القناه واشتراك عشان القناه ان شاء الله تكبر بيكم كده. دي اول مره ليا يعني اسيب الدنيا وسخه كده ما نضفش، لاني الفتره اللي فاتت والله كنت تعبان جدا ومكنتش قادر اعمل اي حاجه. يا دوبك كنت باكلهم وبس.
مكنتش مهتم اوي يعني بتنظيفهم، بس لازم عشان الشتا داخل بقى علينا وكده، فلازم ايه انضف لهم قبل الشتا. هما حاليا دلوقتي لسه ماكلوش، قلت اخلص الاول بعد كده ايه هاكلهم بقى على نضافة. كده بعد ما نضفنا، بس لسه يعني مش تنظيف النهائي. بصوا طبعا الارض مكانتش كده من شويه، لسه برضك هفرش لهم الارض وايه وهصور لكم برضه زي ما انتوا شايفين كده. بس نتفت ازاي. بس ولسه بره بقى، بس بره مش هنضف النهارده عشان ايه بقى، تعبنا النهارده قوي هنا في الاوضه، فايه بكره هطلع برضك اكمل بقية تنظيف. بس انا حبيت اوريكم بعد ما نضفنا الارض بقت عامله ازاي. على الله بقى بعد التعب ده كله تعملوا لنا بقى اشتراك في القناه ولايك كده عشان ان شاء الله القناه تكبر بيكم. لسه بقى ايه هكنسها كنسه حلوه كده، وبعد كده ايه راح فرشها وهفرشها كده واوريكم بقى. وقولوا لي ايه رايكم. لسه كنسها كنسه بالمقشه وارشها وايه وهصور كده واوريكم الدنيا بقت عامله ازاي. وهأكد عليكم تاني متنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة ان شاء الله يعني. هخلص واكمل وهوريكم برضه، هخلص بقية التنظيف واوريكم. كده بقى بعد ما نضفنا خالص وكنست زي ما قلتلكوا، في فرق طبعا كبير. بس كده ان شاء الله ايه هفرش الارض دلوقتي وهصور لكم برضه. مفيش بقى الله ينور ولا حاجه. هفرش كده الارضيه وهوريكم برضك الشكل عامل ازاي بعد الفرش. كده بقى احنا ايه خلصنا التنظيف بتاعت الاوضه. بس بكره بقى ان شاء الله هطلع انضف الصاله كده عشان ايه طلعت كل الحاجات دي بره. بس يا رب يكون بس الفيديو عجبكم كده، ومتنسوش تعملوا لي بقى لايك واشتراك في القناه عشان انزل لكم ان شاء الله كل جديد والقناه تكبر بيكم ان شاء الله. دي اهم حاجه، انتوا بتتفرجوا على الفيديو ما بتعملوش اشتراك ولا لايك. اعملوا لي اشتراك ولايك في القناه عشان القناه تكبر بيكم ان شاء الله، وهنزل لكم كل جديد. واي حد عنده استفسار عن اي حاجه يبقى يكتب لي في كومنت وهرد عليه. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله هنزل لكم حاجات جديده ان شاء الله هتعجبكم. يلا مع السلامه، توحشوني بقى ان شاء الله للفيديو اللي جاي. وهوريكم اخر حاجه بعد ما اخلص والفراخ دخلت. خليكم معايا. بصي بقى الفراخ دخلت اتلمت في الاوضه وايه هدخل برضك اللي جوه واوريكم بقى اللي في الصاله واوريهم لكم برضك.
انا حاسس ان هم مبسوطين بالنظافة دي. بصوا، يلا بقى هقفل معاكم، وان شاء الله بقى توحشوني الفيديو اللي جاي. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة، دي اهم حاجة. وان شاء الله هنزل لكم كل جديد وبتاع دوت. في ناس طلبوا مني حاجات برضك هصور وهنزلها لهم، ويا رب يعجبكم. اهو بص بتبتدي تخش ازاي كلهم. يلا هتوحشوني بقى الفيديو اللي جاي. مع السلامة، باي باي.